هالمرحلة كل ما تزيد أكثر أكثر، كل ما الاحتلال التركي بيحس بإفلاس، تمام، إفلاس سياسي، إفلاس اقتصادي، إفلاس من الشعب بالداخل، تمام، بيعمل مثل ما تقول بيعمل هيك حركات بالنسبة انه بدنا نحتل فلان منطقة، بدنا نحتل فلان منطقة، بدنا نحتل فلان منطقة. طبعا هون في شغلة تانية، انه شغلة مهمة كتير، هالدعايات اللي عم تطلع. طبعا نحن هون يعني إن كان مثلا قسدة أو مثلا إدارة الذاتية ماخذين هالتهديدات بمحمل الجد وماخذين الاحتياطات. لكن شلون بالنسبة للشعب؟ مثلا الشعب هلا يسمع في احتلال في كذا، لازم يكون ايد وحده. اما الشعب هذا اذا طلع بمجرد ما سمع في دعاية طلع من هالبلد، طلع من فلان بلد، بده يضل البلد فاضي. فهون بتصير المرحلة بشكل سهل جدا انه يفوت الاحتلال للمنطقة لما تكون فاضية، يعني بشكل عام لما تكون مدينة فاضية أي مين ما كان يقدر يفوتها. أما لما يكونوا كلهم متماسكين مع بعض، شعب متماسك، إجباري ما راح يقدر، يعني الاحتلال التركي ما راح يقدر يفوت على المنطقة. وطبعا كمان بحب نوه انه ماخذين الامور بشكل جدي نحن، تمام؟ لازم نكون ايد وحده. حتى لو صار هالاحتلال هذا لازم نوقف، يعني يا انه الشهادة او النصر، ما في. هلا الفنان بشكل عام، ان كان رسام، ان كان موسيقي، ان كان شاعر، تمام؟ سلاحه هو الفن. هلا انا كفنان ماني حامل بارودة معي، لكن فني الموسيقى اللي عم اتغنى فيها انا، تمام؟ يعني ياما موسيقى وقفت شعوب على اجريها، رفعت معنويات. ئەحمەد فەوزی ئەندامی هەیئە ئیداری یەکێتیی نڤیسکاری کورد سووریا سووری شاغێ دربێسیێ هەجمێ هەجەماتێ ترکی لەسەر خاکا سووری و لەسەر ڕۆژاڤا وەک دبێ جیێ شەرمەزاریەیە. بڕاستی چ ئەم وەک نڤیسکار وەک ڕەوشەنبیر ئەم تەڤدە ئەم دژی vê van هەجماتانە چ li vê derê be çi li başûr be li çi derê be. Yani wek dibê tiştekî ne şer'î ye, tişkî ne dijî xwe de ye, tişkî karekî dûrî mirovatiyê, dûrî însanetiyê ye. Bi rastî ciyê şermezariyê li cem me wek nivîskar em lê dinerin ciyê şermezariyê û em şermezar dikin. Banga me ji miletê Kurd tev re bi rewşenbîrê wê, bi siyasetmedarê wê, bi karkirê wê, bi cotkarê wê, bi temamî îro berî sibê ki karibin nêzîkîbûna kevdû bibin, nêzîkî hev bibin, yekîtîk wan çê bibe, nêzîkbûnê wan li cem hev bibin, nerînê wan nêzîkî hev bibin. Ji ber ku em di merhelak pirî zehmet derbas dibin, merhelak mefselî ye, yani gihaştî merhelak astak a hebûnê ya tunebûnê ye. Fe hêviya me ji wan nêzîkî hev werin, ji bo heger bi ra ji bo kurdîtiyê ye, bi ra ji bo miletê Kurd e, miletê Kurd ji wan re dibê bera nêzîkî hev werin, bera qe xîtaba wan bi yek bin, bera qe li xaka xwe miqate bin, bera li miletê xwe miqate bin, bêtirî wenda kirine tiştnî din wenda nebin, tiştê bi dest xistine karibin hîfazê li ser bikin. Hêviya me ji wan ew e û banga me ji bo wan ev e.